Tracé ديالنا هي هذه كما كتشوفوا، perte، كاينش الحس ديالو. هنا مع هذا ما كيبانش بزاف. السلام عليكم خوتي كاملين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو ديال اليوم خاص بالشكل ديال الطراسيه ديال الماطله باش ما يجيناش ال perte، يعني الفرق ما بين البياسه والبياسه باش ما كيضيعش لنا الثوب. هذا سؤال ديال واحد السيدة في التعليق، ربما ما حطيتوش لها وفي التعليق ديال ما حطيتوش، ولكن خلاتو لي تعليق، بغات تعرف الطريقة ديال ال traçage ما بين البياسه والبياسه باش ما يضيعش لها الثوب. بالنسبة لتسريحه الماطله حطيتها في عده فيديوهات، الناس اللي بغات تشوفني كيفاش كنسرح الماطله تدخل الفيديوهات السابقين وغتلقاني حاطه الطريقة ديال تسراح الماطله. وطريقه الفصاله بالموس كبير راني شحال من مرة حاطاه في الفيديوهات، عبد الرزاق كيفصل بالموس الكبير. اليوم ان شاء الله درت لكم طريقه ديال ال traçage كيفاش كنطراسي الماطله الفوق والتحت، يعني السروال والفوق ديالو، وما كنضيعش الثوب، كيجي الثوب كيجي بهذا الشكل هكا طراسي. ما نتوما كتشوفوا ستيلو باش مطراسيه، ما كاينش الفرق ما بين البياسه والبياسه. الا كتضيع شي حاجة قليله اللي ما عنديش كي غندير لها. شوفوا مزيان الا كان كيبان لكم مع جا الثوب البيض من الفوق. كاين الناس اللي كتحط طراسي في ال gabarit، يعني كتطراسي في الكاغط وكتحطو فوق الثوب وكتفصل عليه. انا مرة كنديرها مرة ما كنديرهاش. الحمد لله عبد الرزاق متمكن من الموس، مرة كيديرو مرة ما كيديروش. هذاك الكاغط كيدار من الفوق باش من الفوق ومن التحت باش الموس ملي كيكون كيدوز في الماطله كيمشي على الطراسيه ديال الكاغط، والكاغط من التحت كيدار على حساب الموس باش يقطع، يعني ما كيبقاش الثوب رقيق لتحت، يعني الموس كيبقى كيزلق ما بين في الثوب، كيكون الكاغط كيكون واقف كيتخشي الموس ديال الكبير وكيقطع به كيدوز ساهله. ولكن الحمد لله عبد الرزاق متمكن من الفصاله، بعض المرات ما كنديروش الكاغط. نزيدو هذه يلاه نجيو معاها. دابا شحال حسبتي هنايا من غنشد معاك. سبعة ما عندك مشكل. هنا السيريه فيها 4 ديال les tailles، M L XL double، كل سيريه كنشدوها بالسكوتش. الطريقة ديال باش كنجمعو الخدمة. 1 2 3. هذا tripoteur كيجي كيجمع كينظف داكشي اللي كيكون عندنا في القنت ليه، كنحيدو كنخرجو كينظف يوميا، كيجي كيدي داكشي ديال الزبل. ديال داكشي ديال ال ménage. لا، فيها الطوموبيل ديال ال déchets كتجي وحدها، وديال ال ménage كيجي وحدو عاود من العشيه. العشية كيدوروا باش الدنيا كتبقى كلها نقيه. واحد الكوزينة الهيته. شنو غنشارك معكم؟ روتيني اليومي ديالي. جينا في هاد البلاصة بعيده، كنطيبوا الفطور ونطيبوا الغداء، يعني بحال جالسة في الدار. نطيب الطاجين، ندير الفطور، كلشي نديرو، كلشي كنجيب. شحال كتجمعنا في الكوريا؟ شحال جمعتي؟ بحال هادو فيهم. هذا موديل اخر هذا، ها. هادو فيهم 86. هذا 98. 98 هذيك فيه. 98. 98، 98، 98. اه، 98 هذا، وهذا هذا موديل، ها هو تجمع، وهذا موديل. هذا لا، هذاك الموديل كله 3. ها ثلاثة الميكات هادو اللي مجموعين، اللي صافي تسدوا وتماركاو، موديل، وهذا موديل. اللي بغى يشري بالجملة بثمن المعمل مرحبا. الناس الجماله، اقل عدد 12 pièce اقل عدد. الناس اللي ما باغا تشري ما والو، الله يخليكم، اللي عطي غنحط لكم الرقم، يعني بلا ما تحتاجوا تسولوني على pièce جوج. الله يرحم لكم الوالدين. اللي بغات الثمن راه غنعطيهم الرقم، غادي يسولوا السيد اللي غنكلفوا بهادشي ديال الاثمنه، يتواصلوا معاه. ولكن الناس الجادين، بالنسبة la livraison راه كنديروا la livraison، وال pièce ما غتاخذوش من هنايا من المعمل، غنرسلكم المحل اللي غتاخذوه. الناس اللي باغيين يجيو ياخذوا ال pièce غنرسل لكم المحل، واللي بعيد راه غيتواصل معكم السيد اللي غادي ديروا معاه الرقم وغادي يدير معكم la livraison. دابا راه ما كاين التويبات الزوينين، التويبات واعرين ديال القطن. كاين هاد التويب ما خلوش يبان لك، بلاتي ندير ليه zoom، واعر ديال القطن، يعني توب. شوف تويبات واعرين. عاود كاين هنا، ها هو. تمشي للضو هذا، شوف غيبان لكم ولا لا. تويبات زوين، هذا راه ديال القطن. الالوان ديالو هما هادو. سبعة الالوان. هاد الموديل اللي مدخله lâché راني كنخدمو بالدونطيل. هادو اللي دوزت راه فيهم البيض، وهادو دونطيل. ما انتبهتش الطواليت اعزكم الله اللي حتى داز لي في الفيديو ما عنديش كندير لها في المونتاج، عاد سديتها. نوريكم شوية ديال الخضوريه، شوية الكازا. هذا راه السور داير بهاد المحلات، هاد الشركات داير بين السور اللي حتى الاخير، وكاين حتى ال sécurité عند الباب الرئيسي. l'emballage ديالنا هو هذا، كنديروا له هذا الشكل باش. نجمعوا الموديل. وبالنسبة للميكه كبيرة، بعض المرات كنديرو كحلة، بعض المرات كنديرو بيضة، على حسب، ياك عبد الرزاق؟ عبد الرزاق عيا مسكين. هاد l'emballage راه كيديروه الخدامة اللي عندنا، يعني كي يطويو ويديروا ال ticket، يسيروا الخدمة، كيديروها هنا في الميكا. ولكن ملي وصل لهم الوقت ديال الخروج انا خليتهم يخرجوا، ماشي هما، يعني انا اللي كنقول لهم واش يخرجوا ولا ما يخرجوش، ولكن على حساب البعد وال transport مقطوع كيمشيو، يعني اللي عنده الطوموبيل كيدي، اللي ما عندوش، اللي حتى ربي سبحانه وتعالى يسر في هادشي ديال المواصلات. باقي هادشي في طور الانجاز. انا خليتهم يمشيو، وعبد الرزاق مسكين هو اللي كمل في l'emballage، لان هاد الشيء غادي يمشي ان شاء الله للمحل باش ندفعوه. صافي كيتسيرب، كيتسكوتشا وكيتقيد فيه العدد. الناس اللي بغات الكوليات بحال ما هكا، يعني les tailles، يعني السيريه فيها les tailles بربعه وكتجمع على هذا الشكل هذا، راه كيتماركا فيها ال ticket في الاخر كتتباع، اللي بغاها بحال ما هكا يديها. كل collier شحال كيتماركا فيه؟ هذه فيها 10 الالوان، 10 الالوان، كل ميكا فيها مقسمين دوك 10 قد قد. الا كانت 3 3 تلقاي 3 séries 3 séries، ولا 4 séries ولا 2 séries séries. الميكا فيها كاع الالوان وفيها كاع السيريات. اللي بغى ياخذ الكسرة يعني المحل ديالو. معنا باش الخدمة ليه ماشي بحال هاد الميكا وهادي وهادي عاد يبداو يبيعوا. واللي بغى الكوليات بحال ما هكا، المحل تابع لينا، راه غادي يتكلف لكم، حيت هنا بلاصة العمل باش ما كيبقاش واحد dérangement ديال الناس داخله خارجه، ويعني وكتكون شوية الخدام كيتوتر، خاصني نقابل الخدمة. راه كتمشي للمحل كدوز بثمن المعمل، وكاينين الناس اللي غيتكلفوا بكم، قولوا لهم من طرف حكيمة الحداويه، غادي يتكلفوا بكم، la livraison ولا اللي جا. غادي نعطيكم الرقم ديال المحل، السيد اللي غادي نتهضروا معاه وغادي تشوفوا تحددوا معاه الثمن، غادي يقول لكم الاثمنه ديال كل موديل. وحتى اللي بغى الارسال راه حنا راه الاشارة ان شاء الله، وغادي يوريكم حتى الموديلات. الناس اللي مهتمين يدخلوا عنده الواتساب او يدخلوا عندي الواتساب، وغادي نعطيكم الرقم ديال المحل اللي غادي تشريو منه السلعة، وغادي يلوح لكم حتى التصاور ديال الموديلات. صافي دابا سالينا. عبد الرزاق كيماركي شحال غندفعو ديال السلعة، وبقى دابا غير يجي transport نهزو فيه السلعة.